السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد كله لله حمدا كثيرا كثيرا بكرة وأصيلا، والصلاة والسلام على خير البشر محمد الأمين وعلى آله الطيبين وصحبه فقهاء الدين ومن سلك دربهم بإحسان أمين. أما بعد، أيها الأفاضل والأكارم والأعزاء، أقول وأنا أخاطب الطلاب والأساتذة: أنا أخطبكم خطبة نافعة وجيزة وقيعة. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. الله. أيها الحاضرون الأحبة، إني قد تلوت أمامكم آية آنفة، وتدور خطبتي معكم اليوم حولها إن شاء الله تعالى أن الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان وهداه النجدين، وجعل لقضاء حياته في هذه الدنيا سبيلين: أحدهما سبيل الشكر، والثاني سبيل الكفر. فإن اختار سبيل الشكر كان محبوبا عند الله ومغبوطا عند الناس، وإن اتخذ سبيل الكفران فقد يهوي إلى قعر المذلة من قمة المجد العالية ويصبح ذليلا مهينا. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. أيها المستمعون الكرام، تدل هذه الآيات الكريمة على منزلة الشاكرين وعاقبة الكافرين، ولا شك إن الشكر سبيل الأنبياء والصحابة والصالحين، والكفر سبيل الشيطان والفراعنة والطغاة والمتكبرين. ألم تعلموا أن الله سبحانه وتعالى قد جعل إبليس معلم الملائكة، ولكن لما أبى أن يسجد لآدم عليهم السلام واستكبر أصبح مذموما مدحورا. وكذلك فرعون آتاه الله الملك فادعى الربوبية وقال: أنا ربكم الأعلى، فأغرقه الله في البحر حتى مات عدو الله، بعيدا عن عرشه، بعيدا عن سلطانه، بعيدا عن قصره، بعيدا عن مدينته. لا طريب يداويه ولا صديق يواسيه ولا عين تبكيه، ولم يكن ذلك إلا عاقبة الكفر بنعمة الله. أيها الإخوان، وهكذا أغرق الله قوم نوح في الطوفان لأنهم اتخذوا سبيل الكفر، وهكذا أهلك الله نمرود وقارون وهامان وقوم سبأ وقوم عاد وثمود، وطمس على آثارهم من وجه الأرض ليكونوا لمن خلفهم آية وعبرة لأولي الألباب، ولكن كثيرا من الناس عن آياته لغافلون. أيها المستمعون الكرام،
لئن شكرتم هذه النعمة العظيمة الجليلة ليزيدنكم الله فيها ويفيضن عليكم بركات الدنيا وخيرات الآخرة. ولئن كفرتم فلا تضرن الله شيئا. اسمعوا أيها الإخوان، اسمعوا، أنا أنصح لكم اعبدوا الله واشكروا الله ولا تكفرن بالله. وهكذا بسبب ضيق الوقت أكتفي بهذه الكلمات، والله المستعان.